اهلا وسهلا ومرحبا بكم كاملين في فيديو جديده ديالي. نتمنى انكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. واليوم راني معكم من واحد الموطع مزيون بزاف، غتكونوا كتشوفوا الشجر مورايا وكتسمعوا. اليوم انا معكم من اقشور، دونك خليكم معنا فيديو باش تشوفوا التفاصيل كامله ديال اقشور، كيفاش طلعوا لها من الشاوين وكلشي. الصباح الخير عليكم. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. هذا كما كتشوفوا فطورنا انا واميمه، هادشي اللي دينا. ودابا حنا كنفطروا هنايا في الشاون غير حدا لوطيل هنايا اللي شبرنا تقريبا. وبالحق من بعد ما غنبقاوش هنايا في الشاون، غنطلعوا من اقشور. هانتوما غتشوفوها معايا، واحد الموطع غزال بزاف غنمشيو له كاملين. اول حاجه غنبدا لكم بها هي هاد الكوميساريه. نرجع على شي حاجه، حيت حدا هاد الكوميساريه كاينه المحطه ديال التاكسيات اللي كيطلعوا من اقشور. كاينه الكوميساريه وكاينه ستاسيون ليسونس توتال وحداها اويليبيا، راه حدا بعطوم. هنايا فين كاينه في الاخر ديال الشارع كاينه المحطه ديال التاكسيات. اي واحد سقسيتوه اصلا في الشاون غيوريها لكم، معروفه. كتهود شارع واحد من باب العين، شارع واحد حتى كتوصل للمحطه. وبالنسبه للغران تاكسي الثمن ديالو 25 درهم الواحد، كيطلعكم من هذيك المحطه اللي عاد وريتكم دابا عاد حتى الاقشور، حتى لداخل الاقشور، زعما ما كتمشاوش لا بزاف لا حتى شي حاجه. وبالنسبه للناس اللي موتوريزي يقدروا يمشيو يخرجوا الخارجه ديال من الشاون، الخارجه ديال تطوان، ويبقاو تابعين غير في لايك، راه كاينين لايك كيديو حتى الاقشور. شوف هنا الماء. بدي صايكوك مع عند خالتك. يلا هاجي عطينا شي زليفه. اجينا هنايا درتو الكريسي بلا ما ندرسو بلاش، حنا بغينا ناكلو واقفين. بسم الله. بلا ما تشربوا بلاش، بدك غيبردوا. بسم الله. الله الناس ما يتعداوش بالسخانه. لا البنت ما يعطيش يا بنتي، ما يعطيش. اشربوا في السخانه، شربوا في الصيف بلدي، ما نخافش منه. عندنا فيه ما عندنا فيه والو. يرحم والديك. اي والله اللي عطى الله. انتم تشربوا صبرتك وتجربوا مغروفة. وتشوفوا شي عندي. عليكم السلام. الله يسهل الشريف، الله يسهل عليك. الله يعاونك. سكر زينب واسيه كانت هنا. زينب وقفت وكتقول لي صورني صورني صورني، بصح انا عمري لك اللي غارق ياك هذيك. مزيونه.
يلا زيدها أميمة. واحد دقيقة. لا سير. شوف لين ديك قنطرة شوف. الله يسخر. أميمة هاد العقبة دابا الجا طلع لنا. الجا طلع لنا هاد العقبة. واو. اوه واو. أميمة اجي غيحمقك هنايا المنظر. ميرافيليوزو. فين مشى؟ اخوي المدارس ما نمشي نسيت. شفتي كيفاش كيبان في التليفون ديالي؟ ملي كنت جيت مع زينب واسيه كنت طلعت في تما هاد الموضع وجلست طلقت رجلي قلت زين نمشي لقى نجم تصورني. او منظر مزيان. شو شحال صافي شوف العين الزرقاء عاود الحجر كيبان مساحب. فما هنايا كيبانو غير الشجر. ما كيبان لكش الماء. ما يمكنش. صافي سمع الصوت ديالو. تخيلو كاين. Sur quoi? تمشى طلع. I like it. I like it. شيماء وليت تقطع صورني. Oh my god صعيبة. كيجيبك الله سهلة. كيبدا يتحرك بك.
صعيبة. علاش؟ والله سهلة. ماشي سهله، شوف ما كيبدا يغطس واحد شي شويش كيبدا يتقال. عجباك؟ العومة. هنا العومه غتكون واعره واعرة. بالحق. خصك تبقى لين ما تهودش اللي ديك الجهه غيجرك. واو عرفتي كيف يقولوا. هاياك بحر. يعني الجبال. ها واحد الكوسة، اجي ندخلوها شيماء، اجي ننقزو. لا عندك تسيب بصح. تكون عندي مصورة ما تخافش، ما يسميوش فيا انا اللي قتلتك. اوه شيماء. دابا نطلعوا لهذا الموطع هذا مقابل مع الماء كيف كتشوفوا. منظر عنا مزيون، وهاد الطبالي ديال الغابه كتقدر تجيب وتجلس فيهم بحال من حنايا. على التليفون. نقدروا ناكلو؟ كل زين، كل بالصحه. بسم الله. خصنا نعيطوا لماما ابل فيديو من هنايا. هذوك لي ساندويش باش تغدينا طلعناهم معنا من الشاون. ما كاينش في الغابه هنايا شي واحد اللي كي زعما كيعمل الماكله، سورتو في الشتويه دابا، ما في الصيفيه كيكونوا. طلعنا معنا داكشي من الشاون. زين خضر فن. واو. يما يما. واو انا كناكل تركيه ديالي. شوف شو هنا هواد من الجبل، وهواد من الجهه هيدا وكيكب في ديك الجهه اخرى. صحة. يعطيك الصحه. شنو نعطيه؟ انا ديت فلو. ودابا خلينا اقشور مورانا، باقي في اقشور بالحق. المهم دابا هوادين بحالنا. نتمنى ان الفيديو تكون عجبتكم وعجبكم تمنظرتوا معنا شوياش. الريح كيصوت، خا منظر بالعين ملي كتشوفها نيشان ماشي برد. بحال ملي كتصور. البرد غيطير. ما عرفتش واش غيكون بعدا كيتسمع الصوت في هذا، حيت الميكرو كيصوت الريح ما نعرف. كتخلط الماء
نعتبروا حنايا الطاكسي كبيره. هنا كاينين هاد الكبيرو هادو اللي كيكريو اللي كيبيعوا هادشي ديال التفكيرات وداكشي. ونتمنى ان لا فيديو تكون عجبتكم، ونخليكم على بروشين فيديو ان شاء الله. تهلاو في راسكم. Frozen belt of Orion laid out on the desert floor, the oldest wonder built by giants or somebody here 12,000 years before. Crouching close as a lion faces the sunrise with a heart of stone, keeping watch for a colossal scorpion to strike you down with a single